اخوان، هذا ميكس تاي. تمام. هسه انت راح تشوف هذا المكس النسائي شنو هو. اكو شغله اريد اقول لكم عليها اخوان. هذا المال نصه تصفية مال مولات، okay، نصه label، يعني نص المال تصفية مال مول، بس انتبه عليه شنو هو على مود انت تقتنع وتحجز. okay، هذا قميص، نص المال هذا تصفية مال مول. okay، شوف القياسات اللي فيه، شوف القياسات يا عباس شمرة. هو نازل ثلاث ارباع، هو هذا شنو هو؟ ثلاث ارباع تصفية مال مول. هاي الزرقاء شنو الوقعت؟ اخوان، هذا mix نسائي، تمام، هذا mix نسائي يطلع ما شاء الله. شوف القياسات.